Donc voici la compteuse de billets. Pour l'allumer, il y a un bouton derrière. Donc voilà, elle est allumée. Elle demande un petit temps d'initialisation. La compteuse, elle permet le comptage, le nombre des billets. Ou elle donne aussi la valeur des billets qui sont déjà triés. Ou elle permet la détection des faux billets, que ce soit devises ou le dirham. بالنسبه للدرهم on doit le détecter بالUV ou l'IR وبالنسبه للدevise بالMG. Alors elle permet aussi de regrouper les billets. Par exemple, pour avoir 1000 dirhams, c'est 1000 dirhams en billets de 100 dirhams, c'est 10 billets. Donc ça permet de sortir uniquement 10 billets par 10 billets ou là selon le besoin du client. On va faire un test ou donner des exemples à fur et à mesure. Donc voilà, là elle permet le comptage le nombre de billets. Alors pour déposer l'argent, on ne met pas comme ça, mais plutôt perpendiculaire à la partie et on pousse. Donc là, elle nous donne le total le nombre des billets. C'est la détection des faux billets se fait en UV ou MG. Si on met le MG, on dit les billets d'Yelna, il va croire que c'est un faux billet. Donc بالنسبه للدوفيز كنديروا الMG, اما بالنسبه للدرهم كنخليو غير الUV. Donc كنحيدوا الMG. Voilà. Elle permet de كيف ما قلت لكم باش نغروبي par exemple si on veut faire 1000 dirhams par 1000 dirhams ديال هاد les billets ديال 200 كنديروا batch 5. Ça veut dire 5 ديال لي بيي ب5 ديال لي بيي. حنا داك الساعه لو كليون كل واحد كيفاش كيبغي يحسب الفلوس ديالو. اكزومبل هنايا غتبقى تخرج لينا 5 ديال لي بيي ب5 ديال لي بيي. دونك هاد لوبسيون هادي كيبغيوها الناس بزاف. باغ اكزومبل بور روغروبي 10000 درهم بوحدها ولا 20000 درهم على حسب لو بوزوان. كاينه اون اوتر اوبسيون اللي هي تري انتريسونت واللي كاينه غير في لا كونتوز ديالنا هي لا فالور. بور كونتي لا فالور ديال لي بيي كي سون ديجا تريي كنكونوا حنا ديجا مدايرين لو تري ديال لي بيي ديالنا 200 درهم بوحدها و 100 درهم بوحدها و لي 20 درهم بوحدهم و لي 50 بوحدهم. الوغ بور فير هاد لوبسيون هادي كنبركو على فالور كنديروا اد يعني اجوتي وكنبقاو هنا نختاروا في لا فالور اللي غادي نبقاو نحطوا. باغ اكزومبل دابا غنحطوا لي 200 درهم انا غادي ندير 200 درهم. دونك هنا حسبتنا لا فالور ديال لي 200 درهم غنبدل لا فالور دابا غنردها 100 باسكو غنحط لي بيي ديال 100. الوغ عطاتني دابا لا فالور توتال اللي هي 9700 درهم. وإلا بركت على هاد لو بوطون ديال ريبورت غتعطيني لو ديتاي. صافي دير هنايا بالنسبه لي 200 عندنا 39 بياس ها لو توتال ديالها. بالنسبه لي 100 درهم عندنا 19 بياس ها لو توتال ديالها. سي اون افي دوطر بيي ديال 20 درهم ولا ديال 50 كانت غادي تعطيهم لينا. دونك جو في غوفير هاد لا بارتي هادي هي اللي شي شويه الا كان مانيويل نردوه اوتوماتيك ونديرو اد باش نبقاو نغاجوتيو لي بيي وهي تعاود تزيد تكمل لنا الحساب ونديرو لا فالور. دونك دابا ندير باغ اكزومبل لي بيي ديال 100 درهم هما باش غنبداو غنحسب لا ندير 200 درهم في لا فالور وعاود نحط لي بيي ديالي اكسيتيرا. دونك هنايا التوتال كتعطينا لو توتال ديال لا فالور ديال ماشي لو نومبر دو بيي ولكن لا فالور. الوغ بالنسبه هنا كاين واحد لوبسيون ديال اوتوماتيك ولا مانيوال. اوتوماتيك صافي غير نحطوا الفلوس لا ماشين كتجرهم وتتحسبهم. الا درنا مانيوال واخا نحطوهم حتى كنبركوا على الطرف عاد تبدا تحسبهم. دونك سي تو بارابور لهاد لا كونتوز دو بيي. كاين حتى واحد لو بوتي افيشور بالنسبه لي كليون اللي عندهم ان كونطوار. كاين ان بوتي افيشور اللي كيمشي مع لا كونتوز دو بيي وكيتكونيكتا في الظهر بالار جي 9. هاد لا بارتي هادي بالار جي 9. دونك بالنسبه لا كونتوز تتهز من لهنايا ما كتهش من هكا بلوطو من هاد البواني هذا. وبالنسبه لونتروتيان ديالها خصها غير تبقى تمسح من الفوق وتغطى. راه كيكون واحد لو كاش ديالها تبقى مغطيه فاش ما كتكونش اون كور دوتيليزاسيون.